المكان ولاية فيرجينيا الأمريكية. الزمان 30 مارس 2007. رايلين بيلفور زوجة محبة وأم حنون سهرانة طول الليل بتراعي ابنها الرضيع برايس، والصبح وكجزء من روتينها اليومي حطت برايس في كرسي الأطفال في المقعد الخلفي لعربيتها علشان توصله الحضانة قبل ما تروح الشغل. رايلين ليلتها كانت صعبة ويومها كان أصعب، تليفونات ورسايل من أول ما فتحت عينيها من النوم. وبعد يوم عمل طويل وهي راجعة في اتجاه عربيتها اكتشفت إنها ما سلمتش برايس للحضانة، وإنه كان في العربية طول الوقت. النهاردة هنتكلم عن التركيز، المهارة الأكثر أهمية واللي كلنا محتاجينها في زمن بيفيض بالمشتتات بشكل مستمر. التركيز اللي افتقدته بطل قصتنا النهاردة. التركيز مش مجرد مهارة لزيادة الإنتاجية وإدارة المهام، في كتير من الأحيان بيكون مسألة حياة أو موت. والخبر الكويس إن التركيز والانتباه مش موهبة بنتولد بيها، دي عضلات ذهنية ممكن تدربها وتقويها زي أي عضلة في جسمك. في الحلقة دي هنتعرف على أنواع الانتباه، الأسباب الرئيسية لفقدانه، واستراتيجيات علمية عشان تحسنه، وتقنيات عملية تقدر تبدأ بيها فورا. ولو مش عارف الفرق بين الاستراتيجيات والتقنيات والنصايح هقولك في آخر الفيديو. اسند ظهرك واديني انتباهك 5. مبدئيا كده الانتباه مورد محدود، محدود في الكمية اللي تقدر تديها ومحدود في المدة اللي تقدر تفضل مركز فيها. وعلشان كده احنا كبشر لازم نكون انتقائيين جدا في الحاجات اللي بنوجه ليها تركيزنا. فكر في الموضوع وكأنك معاك ميزانية محدودة ونازل تشتري احتياجاتك. اكيد مش هتعبي وتشيل كده وخلاص، لازم تحدد ايه الحاجات اللي انت محتاجها فعلا وتأجل الكماليات للآخر لو اتبقى معاك فلوس. دماغك بيشتغل بنفس المنطق، الإشارات حواليك ملهاش آخر، أصوات، صور، أفكار، نوتيفيكيشنز، وإحنا محتاجين نختار نركز على إيه ونتجاهل إيه. من الناحية البيولوجية قدرتك على اختيار المهم وتجاهل الباقي هي مهارة أساسية للبقاء والنمو. زي بالظبط لما تسمع صوت فرملة عربية فتتجمد بشكل غريزي، أو تحس بالجوع فتقوم تدور على أكل عشان تحافظ على طاقتك ونشاطك. المشكلة بتيجي بقى لما الإشارات دي بتزيد زيادة عن اللزوم وتتحول من معلومات مفيدة لمصدر تشويش مستمر يسرق تركيزك من الحاجات المهمة. وسواء المشتتات دي داخلية زي الأفكار والذكريات والمشاعر، أو خارجية زي النوتيفيكيشنز والمكالمات وزحمة الحياة، الناتج واحد: انتباهك بيتسرق. وعلشان ترجع تسيطر خلينا نفهم الأول إيه هي أنواع الانتباه. أول نوع هو الانتباه الانتقائي أو selective attention، واللي احنا بنسميه التركيز. يعني إيه؟ يعني قدرتك على توجيه وعيك كله على حاجة واحدة بس وتسيب كل اللي حواليك على جنب. تخيل معايا إنك قاعد بتقرا كتاب في كافيه، ناس بتتكلم، مزيكا شغالة، كراسي بتتحرك، وأطفال بتضحك، ومع كل ده أنت قاعد مندمج في محتوى الكتاب اللي في إيدك. هي دي قوة الانتباه الانتقائي، والأبحاث بتقول لنا أعلى كفاءة للنوع ده بتكون حوالين سن ال40، وبعديها بيبدأ يقل تدريجيا. تاني نوع هو الانتباه المقسم أو divided attention أو المالتي تاسكينج، يعني إنك تحاول تركز في أكتر من حاجة في نفس الوقت، زي إنك مثلا ترد على الإيميل وإنت بتسمع بودكاست وبتلمح موبايلك بعينك من وقت للتاني. افتكر كده آخر مرة حاولت تعمل فيها حاجتين تلاتة في نفس الوقت، ممكن تكون خلصتهم عادي، بس أخبار الجودة إيه؟ أخبار طاقتك الذهنية بعد ما خلصت إيه؟ الحقيقة إن النوع ده بيزود احتمالية الغلط وبيقلل كفاءتك بشكل كبير. النوع الثالث الانتباه المستمر أو sustained attention، وده ببساطة يعني إنك تفضل مركز لفترة ممتدة. وده أصعب اختبار بيواجهنا دلوقتي، إنك تسمع صديقك للآخر من غير ما تبص في الموبايل. لو نجحت في ده فمبروك. أحب أعرفك على الانتباه المستمر، الانتباه التنفيذي أو executive attention، وده يعتبر نسخة من الانتباه الانتقائي بس واخد مكملات. الانتباه التنفيذي هو قدرتك على تجاهل المشتتات اللي حواليك والتركيز بوعي على التاسك الأهم بالنسبة لك دلوقتي. والفرق هنا إن في نية واضحة وفي ترتيب أولويات. أنت مش بس بتتجاهل المشتتات، أنت بتقرر إيه المهم وتديله كامل طاقتك. وده المستوى اللي بيميز الشخص العادي عن الشخص اللي بينجز. وقبل ما نروح للحلول لازم نفهم إيه اللي بيمنعنا من التركيز من الأساس، وده هيساعدنا نتعامل مع الموضوع بشكل أفضل. وهنا مش هنتكلم عن النوتيفيكيشن والمكالمات والسوشيال، هنتكلم عن الحاجات اللي جوانا، الحاجات الانترنال واللي ممكن تحرمنا من التركيز. أول سبب قلة النوم. النوم مرتبط ارتباط وثيق بالحالة المزاجية، مستوى الطاقة والقدرة على الانتباه والتركيز. افتكر كده آخر مرة دخلت اجتماع أو محاضرة وانت مش نايم كويس وخرجت منها وانت مش عارف منين بيودي على فين. ده مثال عملي على تأثير قلة النوم. قلة النوم بتؤدي لبطء في الأداء العقلي بشكل عام وصعوبة في التعلم والحفظ،
وضعف في التركيز خصوصا في المهام المركبة. يعني من الآخر، نومك هو أساس تركيزك. التغذية السليمة ضرورية جدا لكامل الجسم وبالتالي العقل. الأكل غير صحي بيسبب إرهاق ذهني وبطء في ردود الأفعال. كمان الأكل المعالج بيأثر على مستقبلات الدوبامين في الدماغ، وده بيزود معدلات القلق والاكتئاب وبالتالي قلة التركيز والانتباه. الجوع بقى بيشحت في الانتباه، وهنا قصدي الجوع الحقيقي، مش الأكل العاطفي والأكل بسبب الملل والاحتفال وكده. وانت جعان الأكل بياخد انتباهك أكتر من أي حاجة تانية. كمان التغيرات الهرمونية المرتبطة بحالة الجوع بتأثر على حالة اليقظة والتركيز بشكل كبير جدا، وبتخلي من الصعب جدا إنك تفضل منتبه لفترة طويلة. عارف الطالب اللي بيخش الامتحان وهو مقفل المنهج وأول ما يشوف ورقة الأسئلة يلاقي دماغه قلبت صفحة بيضة؟ ده غالبا تأثير التوتر، وهو بيعطل قدرة المخ على التركيز واسترجاع المعلومات. التوتر الناتج عن خضة الامتحان. الإجهاد العقلي الناتج عن التوتر بيؤدي لضعف في الوظائف المعرفية زي التفكير والإدراك والذاكرة، وكمان تراجع القدرة على تعلم مهارات جديدة، وصعوبة في أداء المهمات اليومية. كمان بعض الحالات الصحية والنفسية زي اضطراب فرط الحركة وتشتت الانتباه ال ADHD، والقلق واضطراب ما بعد الصدمة ال PTSD، والاكتئاب، كلها بتأثر بشكل مباشر على قدرتك على الانتباه والتركيز. ليه؟ لأن المشاكل دي كلها بتأثر على المخ، والمخ هو مركز التحكم الرئيسي في الانتباه. كمان في كتير من الحالات دي بيكون في خلل في إنتاج الدوبامين، وده ناقل عصبي مسؤول عن التحفيز والشعور بالمتعة وتنظيم الانتباه. لما مستوى الدوبامين بيختل، المهام العادية بتشوفها مملة ومكررة، وده بيخلي التركيز عليها بيقل وبيبقى أصعب كتير. طيب عرفنا أنواع الانتباه والأسباب اللي بتأثر على انتباهنا. دلوقتي جه وقت الحلول. الاستراتيجيات دي هي خطط طويلة المدى هتغير مستوى انتباهك بشكل تدريجي، وأولهم النشاط البدني. زي ما قلنا الصحة الجسدية مرتبطة بشكل مباشر بصحتك الذهنية وبالتالي قدرتك على التركيز. الرياضة بتساعد الجسم يفرز مواد زي الأفيونات الطبيعية، ودي مواد بتحسن المزاج وجودة النوم والإحساس العام بالرضا، ودي كلها عوامل بتأثر على مدى قدرتك على التركيز والانتباه. القراية بتقوي عضلة التركيز في المخ. إزاي؟ كل ما قدرت تفضل مندمج في القراية لفترة أطول، كل ما عقلك ما هيبدأ يربط التركيز بالمكافأة الناتجة عن عملية الاطلاع على عوالم مشابهة أو حتى مختلفة عن محيطك اللي انت متعود عليه، وده بيترجم عمليا لتحسين في قدرتك على الانتباه. كمان القراية في حد ذاتها بتحسن الذاكرة وتقلل التوتر، ودي ميزة إضافية لزيادة التركيز. وزي أي مهارة، التركيز محتاج تدريب مستمر. خصص كل يوم لحظات بسيطة تدرب فيها عقلك على التركيز، حتى لو كان في حاجات بسيطة زي إنك تحفظ مجموعة أرقام أو كلمات وتحاول تفتكرها بعد شوية وقت، أو إنك توجه انتباهك لمهمة بسيطة لمدة محددة وتحاول تزود المدة دي تدريجيا. والفكرة مش في صعوبة المهمة، الفكرة إنك تدرب دماغك يثبت على حاجة واحدة لفترة أطول. كمان ممارسة اليقظة الذهنية بشكل منتظم بتغير المسارات العصبية في المخ وبتحسن أداء الانتباه والتركيز والوظائف المعرفية بشكل عام. طب وإيه هي اليقظة الذهنية بقى؟ اليقظة الذهنية ببساطة هي إنك تركز على اللحظة الحالية بدون إصدار أحكام أو توقعات. ببساطة يعني إنك تاخد بالك من نفسك، أنفاسك، حواسك، من غير ما تتفاعل مع إحساسك ده. وممكن تبدأ بدقيقة واحدة في اليوم. وعشان أنا عارف إن الموضوع صعب شوية وعشان أنت حبيبي، هسيب لك تدريب في وصف الفيديو يوجهك خطوة بخطوة عشان تحترف المايندفولنس، والأثر هتلاحظه مع الوقت: تحسين في قدرتك على التركيز وانخفاض ملحوظ في مستويات التوتر. الحلول اللي جاية دي بقى مختلفة شوية، دي تقنيات فورية تقدر تطبقها دلوقتي وتشوف نتائجها على طول. وأول حاجة هي قائمة المشتتات. والله الناس كلها بتتعلم ازاي تعمل قائمة مهام، واحنا هنتعلم نعمل قائمة مشتتات. نحن نختلف عن الآخرين خالص. والفكرة هنا انك بدل ما تستسلم للمشتتات اللي بتزحف لدماغك فجأة، زي انك عايز تفتح الايميل، عايز تبص بص على السوشيال، ببساطة اكتبها في ورقة وسيبها لبعد ما تخلص التاسك اللي معاك، وبعدها روح نفذها على طول. القائمة دي اسمها قائمة المشتتات، يعني كل فكرة بتجيلك ملهاش دعوة باللي انت بتعمله دلوقتي سجلها وخليها على جنب. كمان تقدر تستخدم نفس الطريقة للأفكار الإبداعية اللولبية اللي في الآخر بتكتشف إنها مهلبية، واللي ما بتجيلكش غير وإنت شغال على حاجة مهمة. سجلها وارجع كمل شغلك وارجع لها بعد ما تخلص. طيب ليه ده مفيد؟ لما بتسجل الفكرة عقلك بيهدى، ما يفضلش يلح عليك. اعملها قبل ما تنسى، الفكرة دي ممكن تغير حياتك، وده بيساعدك ترجع تركيزك بسرعة للتاسك اللي معاك. اتنين، تقنية البومودورو. دي تقنية ممتازة لإدارة الوقت، وأعتقد إن كلنا سمعنا عنها.
ومفيدة جدا خصوصا في المهام اللي محتاجة مجهود ذهني كبير. خطواتها بسيطة: اختار مهمة معينة تركز عليها، ظبط تايمر من 25 ل 30 دقيقة واشتغل بتركيز لحد ما التايمر يرن، خد بريك 5 دقايق وكرر الخطوات دي لحد 4 مرات. بعدها خد بريك طويل شوية من 20 ل 30 دقيقة. التكنيك ده بيقلل الإرهاق وبيساعدك تفضل منتبه لفترات أطول. أحيانا بنفقد تركيزنا مش عشان إحنا مشتتين، لكن لأن المهمة مملة أو ما فيهاش تحفيز كفاية. والحل إنك تزود التحفيز بنفسك. حول المهمة للعبة أو تحدي، مثلا حاول تخلص المهمة اللي معاك قبل وقت معين، والأفضل اربط إنجازها بمكافأة صغيرة، أو حتى راقب الوقت وشوف هل هتقدر تنجزها أسرع من المرة اللي فاتت عشان ترجع للحاجات المهمة اللي أنت مأجلها. لما بتضيف لمسة متعة أو تحدي الانتباه بيرجع تلقائيا. كمان الخروج للطبيعة مش رفاهية، ده علاج نفسي وعقلي مثبت بالأبحاث. وحتى لو مش قادر تطلع بره، وجود نباتات بسيطة أو حتى صورة لمنظر طبيعي في مكتبك ممكن يعمل فرق كبير جدا في حالتك الذهنية. كميات معتدلة من الكافيين سواء من القهوة أو من الشاي الأخضر بتعزز الانتباه والتركيز خصوصا في المهمات الروتينية والمملة. الكافيين بيساعد في تنشيط الذاكرة وتحسين الأداء العقلي وزيادة اليقظة، لكن خلي بالك الإسراف ممكن يسبب لك توتر، فالأفضل إنك تكتفي بكوباية أو اتنين في اليوم وتبعد عن الكافيين قبل النوم على الأقل ب6 أو 7 ساعات. النوم كمان مش رفاهية، وقلته مش جمدان زي ما كنا فاكرين، ده ضرورة حتمية لو عايز تركيزك يتحسن. روتين النوم الصحي ممكن يكون إنك تنام وتصحى في نفس التوقيت بشكل مستمر، تبعد عن الشاشات والأجهزة قبل النوم بنص ساعة على الأقل. ممكن كمان تعمل طقوس استرخاء بسيطة زي إنك تاخد حمام دافي أو تقرأ فصل من كتاب، صدقني أول ما تفتح الكتاب هتلاقي نفسك نمت. من الحاجات المفيدة جدا كمان واللي أنا بعملها بشكل مستمر البادي سكان مديتيشن، وده نوع من التأمل بيساعدك تهدأ وتنام بسرعة. ويمكن دي تكون حاجة جديدة علينا، وعشان كده هسيب لك التدريب بتاعه في وصف الفيديو، ملكش حجة. ولو انت كملت الفيديو لحد هنا فده معناه انك مهتم فعلا بتحسين جودة حياتك، وعشان كده انت تستاهل النصايح اللي جاية دي. حاجة كده من الآخر، والنصايح دي حاجات بسيطة بس فعاليتها عالية جدا، وتقدر تطبقها من النهاردة بدون أي تعقيد قبل ما يومك يبدأ. والأفضل الليلة اللي قبلها قبل ما تنام خد 5 دقايق بس واكتب الحاجات اللي انت محتاج تنجزها، وبعدها رتبهم حسب الأولوية، ايه المهم، ايه المستعجل، وايه اللي لو مفيش وقت كفاية ممكن يتأجل. ولما تبدأ تشتغل على الحاجات دي ابدأ بالحاجات اللي محتاجة تركيز عالي أو فيها موعد تسليم قريب وانت لسه في كامل نشاطك كده. ده هيساعدك تبدأ بداية قوية، وكمان هيديك دفعة حماس لبقية اليوم. ما انت انجزت بقى. المالتي تاسكينج او تعدد المهام ممكن يبدو انه تصرف ذكي، بس الابحاث بتقول العكس تماما. كل ما حاولت توزع انتباهك على اكتر من حاجة انتاجيتك بتقل واخطائك بتزيد. والحل ركز على مهمة واحدة بس وحط كل مجهودك فيها لحد ما تخلصها، وبعدين روح للي بعديها. كمان مكان الشغل او المذاكرة ليه تأثير كبير جدا على قدرتك على التركيز. خلي عندك ركن او مساحة معينة يكون مخصص للشغل او المذاكرة وبس، مترتب، هادي، وفي أقل قدر ممكن من المشتتات، وعلى رأسهم تليفونك احذفه في الزبالة. والفكرة هنا إن عقلك يتبرمج إن المكان ده معناه وقت الشغل أو المذاكرة، ولما تخلص سيبه وارجع ليومك عادي. الفصل بين مكان الشغل والراحة بيحافظ على طاقتك وتركيزك على المدى الطويل، بيخلي الدنيا واضحة كده، دلوقتي أنا بلعب دلوقتي أنا شغال. وقبل ما نختم زي ما وعدتك في البداية، خليني أوضح لك الفرق بين الاستراتيجيات والتقنيات والنصايح. الاستراتيجيات دي خطط طويلة المدى علشان تغير عاداتك وسلوكياتك بشكل جذري، زي ممارسة الرياضة بانتظام أو تخصيص وقت يومي للقراءة، ودي بتحتاج وقت علشان تشوف نتائجها من أسابيع لشهور. التقنيات بقى دي أدوات وطرق محددة تقدر تستخدمها فورا لحل مشكلة معينة، زي مثلا تقنية البومودورو لإدارة الوقت أو قائمة المشتتات عشان تتجنب التشويش، ودي حاجات بتدي نتائج فورية. النصايح بقى دي إرشادات عملية بسيطة مباشرة تقدر تطبقها بشكل فوري بدون تعقيدات، زي ترتيب أولوياتك قبل النوم أو إنك تركز على مهمة واحدة بس، أو إنك تخصص مكان ثابت للشغل أو المذاكرة. الخلاصة ابدأ بالنصايح علشان تشوف تحسن سريع، طبق التقنيات لما تواجه مشكلة معينة، ومارس الاستراتيجيات للتطوير طويل المدى. تمام كده؟ للأسف رايلين لما رجعت عربيتها لقت ابنها برايس فارق الحياة بسبب ارتفاع درجة الحرارة. ربنا يا رب يحفظ أولادنا وأولادكم. وتم توجيه تهمة القتل الغير متعمد ليها،
ولكن تم تبرئتها بعد كده لما فريق الدفاع قدر يثبت إن اللي حصل كان بسبب خلل في الذاكرة المؤقتة. ولو فاكر إن ده حادث فردي فالإحصائيات بتقول غير كده. من سنة 1998 لحد سنة 2024 أكتر من 1000 طفل ماتوا بنفس الطريقة في أمريكا بس، بمعدل 37 طفل سنويا، وأكتر من نص الحالات بسبب نسيان الأب والأم للطفل في العربية. أغلب الوقت السبب بيكون تغيرات مفاجئة في الروتين اليومي، الإجهاد، النوم الغير منتظم، والمشتتات المتواصلة. كل دي أسباب ممكن تؤدي لفشل في الذاكرة المؤقتة. والدرس اللي دفع الثمن رايلين بأصعب طريقة ممكن نتخيلها إن التركيز مش رفاهية. التركيز واحد من أهم المهارات الذهنية اللي إحنا محتاجينها علشان نأدي واجباتنا ومسؤولياتنا اليومية بشكل سليم. والسؤال دلوقتي، إيه أكتر موقف حسيت فيه إن عدم التركيز خلاك تعمل غلطة ما تتنسيش؟ شاركني تجربتك في التعليقات، يمكن تكون إنذار مفيد لغيرك. وأخيرا، ربنا يحفظنا جميعا. تحياتي لكل اللي اتحدوا الأمر الواقع وصنعوا واقعهم الخاص. انتوا أجمد ناس. سلامات.